السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو بروشين ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان ناسيونو ابتداء من باك 2008 جوسكا 2019 داكا. نحاولوا نديروا النورمال ونديروا حتى الغاتراباج. المهم تنساليو النورمال ان شاء الله ونبداو بالغاتراباج. بيان. بالنسبه لاول اكزامان اللي غادي نهضروا عليه هو ليكزامان ناسيونال دو باك سيسيون normal 2008. مزيان. اول اكزرسيس عطاونا اللي هو الاكزرسيس ديال لا جيومتري دون لاسباس. اكزرسيس 1 ركزوا معايا فيكم. الاكزرسيس الاول جيومتري دون لاسباس. بيان. في هاد لا جيومتري شنو عطاونا؟ On considère dans l'espace rapporté à un repère orthonormé ou IJK les deux points. Attends, on a les deux points. On a A, le coordonné 0, moins 1 et 1. Attends, on a le point B, le coordonné 1, moins 1, 0. 1, moins 1, 0. Et la sphère S. On a l'équation ديالها l'équation cartésienne اللي هي كتكتب على سيكري sur la forme x carré plus y carré plus z carré moins 2x moins 4z plus 2 est égal à 0. مزيان. هادو عبارة عن معطيات. دونك لي دوني اللي عندي في التمرين هما عطاونا دو بوان A et B وعطاونا لا سفير يعني ليكواسيون كارتيزيان ديال لا سفير S هي على الشكل التالي. بيان. La question اللي كنتسناو la première question اشنو طلبوا منا؟ قالنا montrer que le centre de la sphère S est le point oméga وعطاونا son rayon. عاد vérification. Donc la question est la suivante. Montrant que le centre de la sphère de S, de la sphère S est oméga du coordonnées, attends les coordonnées il y a 1, 0, 2 et on a obtenu le rayon est égal à racine carrée de 3. La question suivante, je vais vérifier la vérification que j'ai la question. Bien. نجي هنا وريتكم ديجا هاد المسألة هادي كيفاش كندير لا ديمونستراسيون يعني كيفاش كنجبدو لو سونتر ونجبدو لو رايون à partir de l'équation cartésienne de la sphère. كنجيو هنايا كنكتبو on a la sphère S عطاونا l'équation اللي هي الشكل التالي x carré plus y carré plus z carré moins 2x moins 4z plus 2 est égal à 0. مزيان. نجيو هنا équivalent لاش عطاونا في l'équivalence يعني هنايا هادي كتكتب على الشكل هي x carré moins 2x درنا لي x مع لي x plus y carré ما عندناش مع يعني moins 0 y مكايناش ديجا plus z carré moins 4z plus 2 est égal à 0. درنا لي x مع لي x لي y مع لي y و لي z مع لي z. انا درت 0 y حيت ما عندناش شي عدد نضرب في y درنا هو 0 بطبيعة الحال. équivalent لاش يعني لا سفير اللي عندنا هنا كندير لا فورم كانونيك ديجا كنت وريتها لكم كنديرو اكس موان هاد العاده كنقسمو على جوج الا كانت موان كتخدم بالموان كانت بلوس كتخدم بلوس يعني موان كوا 2 سور 2 سي 1 لو تو كاري غنقصو منها 1 كاري بلوس نفس الهضره عاوتاني y موان 0 سور 2 سي 0 لو تو كاري موان 0 كاري. انا كنحاول نبسط اللي بغيتي يكتبها كامل يكتبش اللي عارفه ما كاينش مشكل. plus z moins 4 sur 2 c'est 2 le tout carré moins 2 carré عاد plus 2 est égal à 0 هاد 2 هاي مزيان. غنحاول نذكر هنا بلا فورم كانونيك اللي درنا على الشكل هذا هاهو x carré moins ax كتكتب على شكل x moins a sur 2 le tout carré moins a sur 2 le tout carré. D'accord. Donc هادي هي لا فورم كانونيك اللي خصكم تعقلوا عليها. هاي الا كانت الموان كدير الموان كانت بلوس كدير بلوس ولكن هاد الموان كتبقى هي مزيان.
علاش درنا الكتابه هذه؟ حاولوا تركزوا معايا. équivalent x moins 1 le tout carré plus y moins 0 le tout carré plus z moins 2 le tout carré moins 1 carré c'est moins 1 moins 1 الله يعاونها هنا moins 2 à la puissance 2 c'est moins 4 عاد plus 2 est égal à 0 équivalent x moins 1 le tout carré plus y moins 0 le tout carré plus z moins 2 le tout carré نحسبوا هادشي هذا moins 1 moins 4 c'est moins 5 moins 5 plus 2 c'est moins 3 ديش الطرف الاخر شنو هي 3 و 3 واش كتكتب على شكل غاسين كاري دو 3 كاري. دابا شنو درت دابا؟ كتبت على سفير ها هي دو لا سفير ها هي كتكتب على الشكل هذا اس هي x moins 1 le tout carré plus y moins 0 le tout carré plus z moins 2 le tout carré est égal racine carrée de 3 carré. هاد الكتابه كتسمى حتى هي ايكواسيون كارتيزيان ولا كتسمى ايكواسيون ريدويت ديال هاد لاسفير. علاش وصلنا هنا؟ باش نجيو نقولوا دونك لا كيسيون اللي باغيين قالوا لينا دابا بغينا اوميغا دونك لو سونتر اوميغا لو كوردوني موان 1 انت غتاخذ ل 1 داكا ديما العكس ديال هاد العدد هذا يعني العكس ديال هاد الاشاره هادي باش تعقلوا صافي. هنا موان 0 ولا بلوس 0 بحال سي 0 وهنا موان 2 انت غادي دير 2 وغتقارن 1 0 2 اوميغا 1 0 2 هاي 1 0 2 1 0 2 مزيان اي ار لو غايون فين هو؟ ها هو غاسين كاري دو 3 دونك حنا لقينا اوميغا ولقينا لو غايون مزيان. اش طلبوا مني في نفس لا كيسيون؟ طلبوا مني لا فيريفيكاسيون قالوا لي ها هي فيريفيون ركزوا معايا مزيان فيريفيون كو كوا que le point A appartenant bien appartient à la sphère S. يعني قالوا لي واش هاد النقطه اللي كتنتمي ل S كاين اللي كيجي شنو كيدير؟ كيمشي يشد هاد الاحداثيات ديال النقطه A كيعوضها في لاسفير كتعطي زيرو كيقول لك صافي راه مزيان. هذا راه ماشي خطا حتى هي مقبوله في الامتحان الوطني مكاينش مشكل في الاطار المرجعي عندنا حتى هي راه مقبول. وكاينه ميثود واحده اخرى اللي هي غنديرو حنا ها هي كاينه ميثود نيميرو 1 اللي قلت لكم دابا يعني ديال اش؟ ديال التعويض اون رومبلاس كتولي عندي بحال هكا كنعوضو كنكتبو اكس ا لو تو كاري كتزيد عليها y ا لو تو كاري بلس زد ا لو تو كاري موان 2 اكس ا موان 4 زد ا بلس 2 est égal à 0 و اكس ا راه عندنا ها هو اكس ا 0 يعني 0 كاري سي 0 plus y a moins 1, moins 1 carré c'est 1, ou z a il y a 1, à la puissance 2 c'est 1, moins 2 fois xa 2 fois 0 c'est 0, ou on a moins 4 fois za, yani 4 fois za, 4 fois 1 c'est moins 4, donc plus 2, comme je vais vous dire ici. Il a expliqué 1 plus 1 c'est 2, 2 plus 2 c'est 4, 4 moins 4 c'est 0, il y a 0, ممكن جينا نكتب donc le point A appartenant à la sphère S حيت ملي عوضنا هادشي هذا شاطني في الاخر عطاني زيرو دونك انا غير كنعوض هنا ما نكتبوش الزيرو بعدا هنا في الاول باش تبين لي حيت الا بينتها كتساوي زيرو بحال انت عارفه حنا ما كيهمناش واخا فيريفيكاسيون حنا عارفينها ولكن من الافضل تكتب الكتابه اللي غير كتعوض وكتحسب ترونكيل وكتشوف واش خرج الزيرو خرج الزيرو في الاخر مزيان. هذه ميثود. كاينه ميثود واحده اخرى اللي هي كنمشيو كنحسبوا لا ديستانس. شمن ديستانس؟ اوميغا ا ها هي نكتبوا عليها عفاكم ميثود ها هي ميثود حنا غادي نوريكم على ميثود صافي وتخرجوها ما كاين حتى شي مشكل. غنحسبوا لا ديستانس اوميغا ا. الا حسبتي لا ديستانس اوميغا ا ولقيتيها هي لو غايون يعني شحال لو غايون خرج لينا هو غاسين كاري دو 3. الا حسبتي اوميغا ا ولقيتيها هي لو غايون اللي هو غاسين كاري دو 3 اللي عطينا في التمرين دونك ا appartenant au cercle appartenant à la sphère S. D'accord? Donc la distance que je vais déjà, c'est le racine carré. Ça fait marrant, enfin bien. Donc le racine carré de xa moins x oméga le tout carré. Plus y moins y a moins y oméga le tout carré plus z a moins z oméga le tout carré que de la racine carré. D'accord? وكتحسب تخرج racine carré 3. ما خرجتش ما عندك شي خطأ. Donc هذه méthode numéro 2 اللي بغيتي فيهم صحيحة ما عندنا حتى شي مشكل. Donc دابا يمكن ليا نمشي لا كيسيون نيميرو 2.
Pour la question numéro 2, là, je déterminer les coordonnées du vecteur A vectoriel OB. Je montrer que, donc, la question fait juger les airs. On a l'espace. D'accord? Donc, on a les coordonnées du vecteur A vectoriel OB. On a le vecteur. On a le produit vectoriel dans l'espace. On a le point A, les coordonnées de 0, moins 1, 1. On a le point B, les coordonnées de 1, moins 1, 0, 1, moins 1, 0. Ou le point A, le point O, ou l'origine du repère, d'accord? Les O, 0, 0, 0. Ça fait bien. De même que nous le produit vectoriel. نجيو هنايا OA هي vectoriel OB est égal. كنديرو المسألة اللي كيكون ديال الديترمينان كنديرو vecteur I, vecteur J, vecteur K. D'accord. هنايا كنخدمو الفيكتور الاول عطاونا او ا كنخدمو ب او ا فين هي او ا هي يعني هي ا نفسها هي 0 موان 1 كيفاش كنحسبو او ا كنديرو لابسيس موان لابسيس يعني اكس ا موان اكس او ها هي 0 موان 0 سي 0 موان 1 موان 0 سي موان 1 عاوتاني 1 موان 0 سي 1 دونك غتبقى ا هي وغنمشيو لبي حتى هي نفس الهضره غتبقى ليا 1 موان 1 0 وهنا كنديرو بلس موان بلس مزيان. اش قلنا كنضربوا على لا بروميير ليني وكيبقاو عندنا هادو يعني كتبقى عندنا واحد ديتيرمينون بارابور ا اي موان واحد ديتيرمينون بارابور ا جي عاد بلس واحد ديتيرمينون بارابور ا كا. مزيان. هاد ديتيرمينون حنا درنا ليليميناسيون ديال لو بروميير ليني داكوغ يعني لا بروميير ليني حيدناها غنجيو هنا كيبقى لينا يبقى موان 1 moins 1, 1, 0. D'accord. وهنا عاوتاني غادي on va négliger يعني la ligne numéro 2 يعني la deuxième ligne غتبقى عندنا 0 1 وهنا 1 0 وهنا on va négliger la troisième ligne غتبقى عندنا 0 1 moins 1 moins 1. D'accord. ونحسبوا دابا هنا كاع موان يعني moins 1 fois 0 moins 1 fois 1. D'accord. اللي هي موان 1 فوا 0 سي 0 موان مع هاد الموان هادي غتولي بلس 1 فوا 1 سي 1 شي كامل بارابور يعني فوا اي موان 0 فوا 0 سي 0 موان غنقصو من عاوتاني هنا عندنا 0 موان موان 1 عطاتنا 0 موان 1 هنا عاوتاني بلس غنجيو هنا 0 فوا موان 1 سي 0 عاد موان عاوتاني فهاد الموان هادي سي بلس 1 فوا 1 سي 1 شي كامل بارابور هكا. مزيان. هنا تيبقى لينا 1 اي اللي هي اي وهنا تبقى ليا موان 1 فهاد الموان هادي تبقى 1 جي سي جي يعني بلس جي وهنايا 0 بلس 1 سي 1 كا تبقى لينا كا. صافي ملي وصلنا لهاد الكتابه غتجيو تكتب دونك حيت واش باغي لي كوردوني قال لي لي كوردوني دو فيكتور او ا فيكتوريال او بي دونك غتكتب او ا فيكتوريال او بي عطاتنا لي كوردوني ديال اللي كنهضروا على دابا لي كوردوني ديال هاد لو برودوي فيكتوريال ها لي كوردوني ديال لقينا 1 1 1 هاي 1 1 1 داكا دونك هما لي كوردوني ديالها كنكتبوا على الكتابه ولا نكتبوا كتساوي ليا نحيدوا هاد الكتابه هادي ها هي كتساوي لينا هي 1 فوا اي ها هي بلس عاوتاني 1 فوا جي ها هي بلس 1 فوا ك صافي. دونك لي كوردوني ديالها هي 1 1 1 مزيان. حنا لقينا لي كوردوني ديال اش ديال او ا فيكتوريال او بي. مزيان. لا كيسيون سويفونت مع هانيت يعني في نفس لا كيسيون قالوا لي ها لا كيسيون مونطري كو حنا نقولوا مونطرون كو عطاونا واحد ليكواسيون اللي هي اكس بلس y plus z est égal à 0 est une équation cartésienne.
du plan اللي فرضوا علينا عطاونا واحد البلان هنا اللي هو سموه او ا بي يعني قلنا une équation cartésienne du plan OAB مزيان. دابا هنا كاين اللي كيجي مباشره شنو كيدير كيمشي كياخذ هاد لي كوردوني 1 1 1 مزيان وكيجيو كيعوضهم صافي كيخرج كيقول لك كيقلب على دي. هاد لا ميثود المهم حتى هي مسموح بها ولكن من الافضل نديروا هاد لا ميثود هادي. حاولوا تشبهوا معايا فيكم اغلبيه هاد السؤال كيديروا غير هكاك عشوائي حيت هما قال لي ديمونستراسيون ملي سمعتي مونطري خاصك تشرح داكوغ. نجيو هنايا كنجيو كنكتبوا سوا لو بوين ام دو كوردوني اكس y z داكوغ حيت ملي جبنا هاد اكس y و z دونك هنا انت كتفترض باش توصل لهاد الكتابه هادي سوا ام دو كوردوني اكس y z مالها ابارتيان او بلان او ا بي كتعتبرها حتى هي كتنتمي لو بلان. عاد كتجي هنا وكتكتب اون عندنا الفيكتور او ام ركزوا معايا مزيان الفيكتور او ام سكالير الفيكتور او ا او بي او ا فيكتوريال او بي البرودوي سكالير ديالهم كيساوي زيرو. علاش؟ حيت هادي متعامده مع واش قرينا في البرودوي فيكتوريال وريتو لكم ديجا فواحد لابارتي راه خصكم تردوا البال. دونك ملي كنقولوا حنا ملي كيكون هنايا هاد الفيكتور كتخالف ليا زيرو راه كتكون واحد الفيكتور اللي خارجه كتكون متعامده مع واحد الفيكتور داكا. دونك هنا او ام سكالير او ا او بي كتساوي ليا زيرو مزيان حيت هاد الفيكتور هادي كنعتبروها بان هي الفيكتور نورمال ديال هاد لو بلون هذا. كتكتب هنايا كار او ا ركزوا معايا مزيان او ا بلا من حيت خصك ترسم هادشي باش تفهم او ا فيكتوريال او بي يعني هاد الفيكتور هادي اي لا نورمال يعني تشين فيكتور نسميوها تشين هاهي كتبوها تشين فيكتور نورمال du plan OAB مزيان. مي هي فيكتور نورمال قلت لكم دابا تحسبوا البرودوي سكالير البرودوي سكالير ديال هادي راه مكاينش مشكل. نجيو هنا هاد الكتابه اللي تكتبوا عافاكم الا معقول هادي راه ريداكسيون ديال الامتحان. عاد تجي هنا او ام الا خديتي او ام ها هي هنا كدير لو بلان او ا بي اللي كتهضر عليها هو الا بغيتي توصل ليه دونك ما نكتبوش هنا من الافضل شنو نحسبوا على برودوي سكالير باش تفهموا او ام فين هي او ام عندنا هي اكس y زد و او هي 000 يعني تبقى اكس y زد مزيان سكالير فين هما احداشيه ديال او ا او بي ها هي 1 1 1 لا عاد نضرب في نضرب في جي نضرب في ك دونك 1 1 1 كتجي هنا كيساوي ليا شي زيرو لان حيت متعامدين مزيان. كيفاش كنحسب البرودوي سكالير هذا فهذا زائد هذا فهذا زائد هذا فهذا بيان اكس فوا 1 ها هي اكس فوا 1 سي اكس بلس y فوا 1 سي y بلس z فوا 1 سي z اش كيساوي ليا شي زيرو. دونك ليكواسيون كارتيزيان اللي كنهضر عليها او ا بي راه هي هاد الكتابه هادي. شوفوا دابا الطريقه كيفاش دايره هاد الكتابه راه هي اللي خرجنا فيها دابا داكا. دونك يمكن ليا نمشي لا كيسيون نيميرو 3. Donc pour la question, passons maintenant à la question numéro 3. Grolina montrer que le plan OAB est tangent à la sphère S au point A. يعني وين واحد لا ديمونستراسيون كيلا يقول لي لقينا A راه كاينه في لا سفير لقينا A كاينه في OAB دونك صافي راه طونجون. لا ماشي ما طلبوش منك هاد المساله اللي ما قالوش هنايا ديدوير ولا شي حاجه بحال هكا. نو هذا غير جا يعني في السياق ديال السؤال ولكن هماش باغيين لا ديمونستراسيون باش ديمونطري عليها ضروري تعطيه الديمونستراسيون اللي كنا درنا ديجا في الكور. شنو هي ملي كتكون عندي لا بوزيسيون ريلاتيف ما بين بلان وما بين سفير. حاولوا تركزوا معايا. اول حاجه غنكتبوا اون لو بلان او ا بي يلاه درنا ليكواسيون كارتيزيان ديالو اللي كتكتب على شكل اكس بلس y بلس زد ايكال زيرو مزيان. ولقينا عندنا عاوتاني اوميغا اون اوسي اوميغا دو كوردوني راه معطينا لي كوردوني ديالها اللي هي 1 0 2 مزيان. اش غادي نديرو دابا حنا كنحطوها لي دوني حاولوا لا ريداكسيون عافاكم كالكولون غنحسبوا دابا لا ديستانس ما بين اوميغا et le plan OAB.
ضروري عاد نكملوا بهذه المساله ديال ا داكوغ دونك لا ديستانس دو اوميغا يعني ا au plan OAB باش نحسبوا هاد لا ديستانس عندنا هنايا لا فالور ابسولو على الفيكتور نورمال اللي هي لا راسين كاري ديال هذيك الفيكتور نورمال داكوغ دونك هنا في لا فالور ابسولو شحال نديرو مع اكس بلس y بلس z x اش x اوميغا y اوميغا et z اوميغا وهنا عندنا الفيكتور نورمال فين هي الفيكتور نورمال هي 1 1 1 يعني 1 كاري بلس 1 كاري بلس 1 كاري شحال x اوميغا ها x اوميغا سي 1 داكوغ دونك هي 1 بلس y اوميغا سي 0 بلس z اوميغا سي 2 هادشي كامل على راسين كاري دو 3 حيت 1 بلس 1 بلس 1 مزيان و 2 بلس 1 حتى هي 3 تعطينا هنايا راسين يعني هنا تعطيك الفوق لا فالور ابسولو دو 3 سور راسين كاري دو 3 اللي هي 3 سور راسين كاري دو 3 غنضربو هنا في الكونجوغي بطبيعة الحال ولا كيتسمى الكونغروي ديالو راسين كاري دو 3 نفسو نيت غتعطينا هي راسين كاري دو 3 حيت راسين كاري دو 3 في راسين كاري دو 3 تيكال 3 ملي عطاتنا راسين كاري دو 3 حنا ديجا في البريمير يعني في لا بروميير كيسيون ديجا عطاونا لو غيون est égal à racine carrée de 3 donc هنا غادي نجي واش نكتب puisque quoi la distance بين oméga et le plan OAB est égal le rayon est égal à racine carrée de 3 بقينا بحال بحال صافي هنا تجي وتقول ليه donc le plan OAB est tangent à la sphère. دابا انت يلاه قلتي لي بان طونجون على سفير فاش من بوان هما باغيين في ا عاد غتجي هنا وتقول لي عاوتاني فهمتوا دابا راه كيسمعوا كيفاش غادا عاد تقول لي هنا اي بويسكو حيت هادي يلاه عطاتني هاد الكتابه هادي يلاه عطاتني بان راه كاين راه طونجون ولكن فاش من بوان بالضبط عاد غادي يجي نقول لك بويسكو لو بوان ا لقيناه ابارتونون A ولا au plan OAB d'accord ولقينا عاوتاني بان A راه فيريفينا في الاول درنا الفيريفيكاسيون في الاول درنا لا فيريفيكاسيون داكوغ دونك هنا لو بوان A لقيناه حتى هو appartenant à la sphère يعني ملي كينتمي ليهم بجوج عاد يمكن لك تجي هنا تقول لي par conséquent ها هي par conséquent راه كلشي على الريداكسيون شوف شحال دا لينا هاد التمرين بوحدو ديال الوقت يعني كيجيو يزرب على التمرين وباغي نقطه مزيانه راه ميمكنش دونك ضروري خاصك تمشي للريداكسيون الا بغيتي تفهم داك المصحح وخصوصا هاد العماله راه قلت لكم راه غادي تحط يعني في المتناول كل عام اصلا كيتحط في المتناول غير التلميذ الريداكسيون ديالو كتكون شويه مرونه كيقول لك انا راه معول نجيب 19 كيصدق حوايج اخرين باغ كونسيكون لو بلان هاهي لو بلان OAB est tangent à la sphère S دابا يمكن لك تقول ليه au point حيت قلتي لي بان A appartenant à OB et A appartenant aussi à S حيت عوضنا لي قبل اللي عطاتو وعطاتنا زيرو وهاد A راه كاين هنا ها هو في OAB راه كاين هاد النقطة راه كاينة في اصلا في المستوى دونك هذا ولا هذه هي الريداكسيون ديال l'exercice numéro 1 la géométrie dans l'espace ديال l'examen 2008 داكوغ دونك فيديو اخر ان شاء الله غنمشيو عاوتاني للغاتراباج صافي نمشيو لهنا سفرائيه نحاولوا نكملوهم كاملين باش تفهموهم ونمشيو ان شاء الله عاوتاني بحاجه داكوغ يلا السلام عليكم